وفي محاولات قوية من إدارة النادي الأهلي لإقناع المالي إليو ديانج حصلت الصدمة، وبنسبة كبيرة ديانج مش هنشوفه تاني بتيشيرت النادي الأهلي. ولكن النادي الأهلي فعل خطته البديلة. تابع معايا وهتتفاجئ. محدش هيقدر ينكر إخلاص وانتماء ديانج للنادي الأهلي وجماهيره من بداية رحلته وحتى رغبته في الاحتراف الأوروبي. ديانج في أكتر من مرة بيفضل مصلحة النادي على مصلحته الشخصية. في وقت من الأوقات جاله أكتر من عرض، ولكن لما قال له النادي خليك رد وقال أنا معاكو بدون تفكير. وحتى لما قررت الإدارة تطلعه إعارة عشان ساعتها كان دكة وما قالش برضه حاجة. ودلوقتي جه الدور على النادي الأهلي وإدارته إنهم احترموا قرار اللاعب المالي عشان تنتهي أعظم قصة انتماء وحب لديانج مع النادي الأهلي. فعلا كان كابتن سيد عبد الحفيظ حاول مع ديانج في جلسة خاصة وقدم له عرض وصل ل1,800,000 دولار، ولكن العرض ما اتقبلش بالترحيب. وفي النهاية بتتمنى إدارة الأهلي كل التوفيق للاعب ديانج. ومن ناحية تانية حاليا اتحركت إدارة النادي وبكل قوة لتعويض رحيل ديانج بلاعبين بنفس الأسلوب، وده بطلب من مدرب الفريق. كان من الأسماء المرشحة عبد الرحمن كوناتي لاعب الترجي التونسي، واللاعب بيمتلك خبرة كبيرة في البطولات الأفريقية. وبعديه بيجي اللاعب لامين كمارا لاعب نهضة بركان المغربي والمشهور بقوته البدنية واللعب في أكتر من مركز. المعروف إن مفيش نادي بيقف على لاعب معين، لكن بيكون في تأثير ملحوظ على طريقة اللعب لفترة معينة لغاية ما يكون في انسجام مع العناصر الجديدة. لو عجبك المحتوى ما تنساش تعمل لايك شير وسبسكرايب.